السلام عليكم ورحمة الله، تحياتي للجميع، مرحبا بكم في فيديو جديد. ما تنساوش ال like وال partage، الله يحفظكم والله يسهل عليكم. اليوم القصة ديال واحد الشابة بحال كنزة اللي شدها واحد ولا برنامجي اللي تكرفس عليها بزاف الخوت وتعدى عليها وهرسها من السلسول ديال الظهر ديالها. باش تشوفوا هاد الناس هادو وتيعذبوا هاد البنات تيكونوا ما فحالهمش، ما عندهمش، وتيتعداو عليهم الخوت. علاش تيتعداو على هاد البنات هادو اللي تيهرسوهم وتيتكرفسوا عليهم؟ علاش ملاك اللي توفات؟ علاش بزاف البنات اللي وقع لهم مشاكل في هذا الشيء هذا؟ علاش مساكن ما يشوفوا لهم شي خدمة تكون زوينه، ما يبقاوش يمشيو لهاد البلايص هادو الخايبين، يخدموا في شركات او في اي حاجه، ولكن ما يمشيوش عند هاد الناس هادو اللي تيتكرفسوا عليهم وتيتعداو عليهم. تيتعداو عليهم الخوت، هما تيخديو والحاجة ديالهم ولكن تيتكرفسوا عليهم الخوت. عليها تنقول لاي شابه خاصها وترد البال راسها، وهذا الشيء اللي غادا فيه راه ما خدامش. بحال هاد الامهات هادو دابا اللي تيخرجوا في الصحافة وتيتكلموا تيهضروا، تيقول لك وبنتي شدها واحد تكرفس عليها، هرسها ومن رجليها، اللي مشاكل الخوت. ولكن الله يشوف ومن حال هاد الناس هادو وهاد الامهات هادو المساكن اللي تيبقاو فينا. وعلاش نقول لكم تحياتي، فيديو جديد ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله.